ما بهوى بدالك يا روحي. وين الكشاط؟ اي كشاط؟ ولا طبعا بدك البنات يشوفوك يحكوا ابو كشاط راح ابو كشاط اجا. تعرف اشي، انا لو اني زي صاحباتي هلا وقاعدة كان انت لسه بتتمناني وبتركض وراي. اي كشاط بدك؟ البني. ويلي بجمالك ما لقيت ابدا. انت ليش بتقح؟ ولا طبعا انا مش معبي عينك، لو معبي عينك كان ما بتقح. ليش بتقح؟ علي الطلاق بالثلاث، هذه المرة مجنونة معتوها، والله معتوها. ويلي بجمالك ما لقيت.